حبوباتي سميراتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وانتم تشوفوا في هاد la vidéo تاع اليوم البنات راح تكون من اجمل الفيديوهات اللي راح نبارطاجيها معكم هنا في la chaîne. حبيباتي راني بزاف فرحانة وراني بزاف متوترة تاني. Donc البنات كما شفتوا في العنوان انا راني حامل. Donc حبيت نشارك معكم كيفاه كنت خبرت يعني الزوج تاعي، كيفاه كنت ديكوريت الحالة، واش كنت لبست، واش كنت تاني شريت ال bébillon الى اخره. Donc بقاو معنا حتى la fin باش تشوفوا كل حاجة ممكن تاخذوا افكار. وتاني البنات قبل ما نبداو حبيت نقول حاجة، ربي يعمر كل وحده ان شاء الله حجرها وربي يرزقها بالذريه الصالحة، واللي ماهيش متزوجة نقول لك حبيبتي كل يوم ان شاء الله راح تفرحي ونفرحوا معاك يا ربي. Sinon البنات بلا ما نطول عليكم بزاف نبداو tout de suite مع la vidéo. ولهنا حبوباتي بعدها كنت خرجت باش نشري شوية عفايس ال bébillon، donc ديتكم معايا صورت لكم شوية شوية. Donc حبيباتي ان شاء الله كي نعاود بالليل راح نبارطاجي معكم واش كنت شريت له. عجبكم البنات العفايس تاع les bébés يهبلوا بزاف تاني يسخفوا. المهم هذا ما كان. ودوكا حبيباتي راح نصور لكم واش كنت لبست. شوفوا البنات كنت صورت لكم يعني la robe اللي كنت لبستها، mais ما بانتليش مليح في الكاميرا كما عبالكم اللون الاسود يعني ما يبانش مليح. Donc راح نخلي لكم la photo باش تشوفوها à peu près. Bon هذه la photo ماشي هي هذه la robe، mais يعني باش تشوفوها تقريبا. Donc حبوباتي هايكم كيفاه دايرة، جاية بزاف باهيه. شوفوا هكذا تبان ماشي باهيه بصح في لبستها والله غير بزاف تعجبني. Donc جاية sur taille، من القدام جاية قصيرة ومن اللورا جاية شوية طويلة. وبالنسبة للبنات في يديها جاية طايحة على كتافكم وفيها تاني هاد الشقة، ومن تحت جاية مزيره باللاستيك. هذه حبيبتي كنت خيطه يعني كي كنت نجهز. المهم جاية simple وبزاف بهيونه. المهم وبالنسبة للبنات في رجلي حاجاكم، شوفوا ما تقولوش بلي لبست هذا ما لبستوش، يعني صورته لكم برك juste يعجبني. هذا كنت لبسته غير deux fois، شوفوا tellement يعجبني لازمني نصوره لكم. المهم لبسته في العقد تاعي ولبسته نهار صديرتي. وبالنسبة في شعري كنت درت هادوما les accessoires، كنت درتهم غير deux fois وتصداو لي ماشي مليح كامل. وكنت درت هاد ال vernis تاع كوكين جاي brillanté في ال doré، mais ال problème تاعو ما يتنحاش facilement. المهم بصح les vernis تاع كوكين هايلين. وكنت درت في يدي البنات هاد الساعة كنت شريتها من بازار جرين، لقيتها promotion كي كنت يعني نجهز. المهم هذا ما كان. ودوكا حبيباتي راح نبارطاجي معكم كيف كنت زينت الحالة، كيف كنت ديكوريتها. شوفوا حبوباتي كنت حطيت لكم في الانستغرام وقلت لكم يا الضرا واش كاين. الاغلبية يعني ما عرفتوهاش، فئة قليله اللي عرفت بلي راني حامل. الاغلبية قلتوا لي بلي ليلة رومانسية ولا عيد ميلاد الزوج. Donc حبوباتي كما شفتوني كنت فرشت هذيك الدراجة في ال blanc. وبالنسبة les coussins كنت درتهم بهاد الحاشية شريتها في ال doré، نتوما شو اللون اللي راكم حابينه. المهم جات بزاف باهيه. ومن بعد درت لهم هذيك الوريده. وبالنسبة للبنات les ballons كنت شريت في ال doré، يعني ما شريتش في ال rose وال bleu voilà. ودوكا راح نشوفوا شكون شريت ال bébillon. Donc شريت له هديه البنات، وشريت له تاني هاد الصبيب. شوفوا لي شحال يهبل وشحال صغيرون. عبالكم لقيت في ال rose ولقيت في ال bleu، غير شفت ال bleu شريته مع باليش وعلاه جايني احساس بلي راح يجيني طفل ان شاء الله. المهم بزاف باهي. شوفوا لي البنات شحال صغيرون. هذا ما كان. ودوكا حبيباتي بقيت هنايا نديكوري في الفراش تاعي. هذا حبوباتي الورد المجفف كنت شريتهم عند اللي يبيع les cadeaux، راهم كانوا يتباعوا في واحد الساشيات، mais دوكا ما همش كاين يعني. المهم انا شريته بالميزان، شريت قيس 20,000 ومن بعد شكلته على شكل قلب. ومن بعد كنت درت هادوما الشموعه اللي ماشي ملاح كامل البنات. شوفوا ما يحكموا لكمش بزاف، يعني نص ساعة ولا même pas يطفاو لكم. وكي يعاود يجمد هذاك الاخر الخيط اللي فيه ما يعاودش يشعل. المهم ماشي ملاح. كنت شريتهم 20,000 يعني 5 ب20,000. ومن بعد بقيت نديكوري بيهم، يعني جاك الشكل بزاف شباب. ومن بعد حبيباتي هنا كنت جبت هاد le tapis باش نديكوري، دوك تشوفوا معايا كيفاه. عبالكم حبوباتي شوفوا ما كنت كان عبالكم كان واحد le thème في راسي كيف راح نديرو، mais tellement كنت متوترة وكنت زربانه وما عرفتش كيفاه. المهم ما درتش يعني واش راني حابة، mais يعني درت حاجة مليحة وخلاص. Donc حبوباتي كما شفتوني جبت هذاك الشبشوب تاع les cadeaux، راهم يتباعوا تاني عند اللي يديروا les cadeaux، جبته في ال rose وحطيت هذا ال test. Voilà هذا ال test deuxième درت لكم الاول بصح ما بانش مليح، عاودتو هذا على جالكم باش يعاود يبان هذاك الخط ال deuxième. ودرت هذا تاني، نسيت والله غير نسيت واش الاسم تاعو. المهم حبوباتي هاي لكم الشكل النهائي تاعهم. donc جاو بزاف باين، bon ماشي حاجة كبيرة mais والله غير الغالب يعني درت واش نقدر عليه. donc حبوباتي هذوك les ballons اللي منهم جايين في ال rose وهذاك جاي في ال gris، ما لقيتش ال bleu. المهم donc هذا ما كان. ولهنا حبوباتي حبيت نشارك معاكم mini cake اللي كنت كومونديتو. شوفوا لي البنات شحال يهبل بزاف بزاف باهي، ولوغو تاني ما نحكي لكمش. donc البنات من الداخل جاي محشي بالمكسرات والكراميل، وتاني يعني ما جايش ناشف جاي مشرب مليح. donc حبوباتي الطفلة اللي تخدمهم انسانه ما شاء الله، راح نخلي لكم لهنا la page تاعها الانستغرام، ونخلي لكم تاني les photos باش تشوفوا les modèles اللي دير. bien sûr دير لكم الموديل اللي راكم حابينو نتوما. donc حبيباتي بالنسبة la table كيفاه كنت ديكوريتها، كنت درت تاني من تحت هذاك الشبشب وحطيت فوقه هذيك الكيكه، ومن البنات كنت جبت هذوما الكيسان، ومن تحت ولا لداخل كنت درت هذوك الوريدات راهم يتباعوا عند اللي يبيعوا دوازن تاع الحلوة، وقيله الحبة 2000، ومن الفوقه كنت درت هذوك الشموعه. ودوك حبيباتي حبيت نشارك معكم الشكل النهائي كيفاه جات. شوفوا البنات صراحة جات بزاف باهيه، وما داتليش تاني يعني بزاف وقت، يعني درت وقيله واحد ساعة ونص هكذاك، بصح كنت نرتاح يعني. شوفوا البنات، ما حبيتش نشارك معكم ردة الفعل تاع الزوج كيفاه كانت صراحة، المهم ما حبيتش وخلاص. donc البنات نخليكم مع هاد المقتطفات ونعاود نولي لكم. ودوكا حبوباتي حبيت نعت لكم هاد الكيكه كيف دايرة من الداخل. شوفوا حبوباتي عبالكم قريب نسيت عليكم حتى بعدا تفكرت. المهم شوفوا ماهيش تبالكم مليح parce que الشمس راهي ضاربه فيها، mais البنات والله غير بزاف بزاف بنينه وبدون مبالغه. شوفوا هذا الشيء كامل وما تقهمش تاني. المهم même الزوج تاني بزاف عجبته. Voilà حبوباتي هذا هو la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم يا ربي، وان شاء الله تكونوا استفدتوا حتى لو بحاجة قليله. Donc تهلاو في رواحكم والى فيديو لاحق ان شاء الله، مع السلامة.